Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لاشين ومرحبا بكم في هاد لا فيديو جديده اللي هي تتمه ديال لي فيغور دو ستيل. كنا شفنا جوج ديال الانواع ديال لي فيغور دو ستيل. شفنا اول فيديو ديال لي فيغور دانالوجي، من بعد شفنا لي فيغور دو سبستيتيوشن، واليوم غنشوفوا لي فيغور دوبوزيسيون اولا ديال التضاد، وغنشوفوا الانواع ديالهم. فكاين 4 ديال لي فيغور دو ستيل: لونتيتيز، لوكسيمور، لونتيفراز والبارادوكس. حنا غنشوفوهم ونشوفوا الفرق بيناتهم وغنشرحوهم وغنعطيو دي زيكزامبل واكزرسيس في اخر الفيديو كما العاده. ونبداو باول فيغور دو ستيل اللي هي لونتيتيز ونشوفوا المعنى ديالها. consiste à rapprocher dans le même énoncé deux termes, deux pensées, deux expressions qui sont à l'opposé pour créer un effet de contraste. يعني كنلقاو في نفس الفقرة جوج ديال الكلمات اولا جوج ديال الافكار اولا جوج ديال العبارات متضادين باش نخلقوا واحد ليفي ديال التباين وديال التضاد. فعندنا فقرة كنلقاو مثلا واحد الكلمة كنزيدوا شويه كنلقاو كلمة اخرى ضد ديالها، اولا فقرة كنلقاو واحد الفكرة كنزيدوا شويه كنلقاو العكس ديال الفكره الاولى. فهذه هي لونتيتيز. حنا غنشوفوا واحد المثال باش نفهمو مزيان. والمثال كيقول ici c'était le paradis, ailleurs l'enfer. هذه قالها فولتير، واحد المقوله اولا واحد الجمله ديال فولتير. ici c'était le paradis, ailleurs l'enfer، يعني هنا الجنة، هناك أو في مكان آخر الجحيم. كما كتشوفوا جوج كلمات عندنا متضادين، عندنا لو بارادي اللي هي الجنة أو النعيم، وعندنا لونفير اللي هو الجحيم. فهنا كما كتشوفوا نفس الجملة عندنا كلمتين متضادين، فكنلقاو كلمة لو بارادي وكنزيدوا شوية كنلقاو كلمة لونفير، فهذه هي لونتيتيز. ندوزو ونشوفو لوكسيمور المعنى ديالها. ف deux termes unis grammaticalement s'opposent par leur sens، يعني كلمتين مجموعين، يعني كلمة حدا كلمة ولكن متعاكسين، فكلمة كنلقاو الضد ديالها حداها. احنا غناخدو مثال وغتفهموا. فلوكسيمور سهل باش نتعرفوا عليها، عكس لونتيتيز. لونتيتيز كنلقاو الكلمات اللي متضادين متباعدين على بعضياتهم، لكن لوكسيمور فالكلمه اللي الضد ديالها كيكون حداها. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles، هذا الضوء المظلم الذي يسقط من النجوم. كما كتشوفوا عندنا obscure clarté. فما معنى obscure؟ obscure هي مظلم، و clarté يعني ضوء. فهذا الضوء المظلم الذي يسقط من النجوم، يعني هنا عندنا جوج كلمات متضادين وحده حدا وحده. فلوكسيمور هي سهله كما قلت نتعرفوا عليها، فقط كيخصنا نركزوا مزيان ونفهموا الجمله. وندوزو نشوفو فيغور دو ستيل اخرى اللي هي لونتيفراز، والمعنى ديالها consiste à dire le contraire de ce que l'on pense، يعني تتجلى في اننا كنقولوا العكس ديال داكشي اللي كنفكروا فيه. فلونتيفراز خاصنا نفهموها من السياق ديال الكلام. فانا كنقول واحد العباره ولكن الغرض ديالي هو انك انت تفهم العكس ديال داكشي اللي كنقول. حنا غناخذوا مثال وغتفهموا مزيان القصد ديالي.
فالمثال كيقول bravo continue comme ça tu es sur la bonne voie. الترجمة ديالو أحسنت أكمل هكذا أنت على الطريق الصحيح. فإلا فهمتوا أنا شنو كنقصد، فشخص كنصحو كنقول ليه كمل هكا راك في الطريق الصحيح، فأنا ما كنقصدش نقول ليه كمل أولا كنشجعو على ديك الطريق، فبالعكس ما عجبانيش ديك الطريق اللي هو غادي فيها، لكن كنستعمل هاد الفيغور دو ستيل اللي هي لونتي فراز وكنقول ليه برافو كمل هكا راك غادي في الطريق الصحيح. لكن الشخص المخاطب غيفهم القصد ديالي وغيعرف بلي هو ماشي في الطريق الصحيح، انا كنحاول ننصحو بديك الطريقه. وندوزو نشوفو فيغور دو ستيل اخرى اللي هي لو كيازم، كنبرونونسيوها اولا كنطقوها كيازم كما مكتوبه كيازم. est une figure de style dans laquelle les contraires s'opposent en symétrie dans une forme de A B B A. يعني هاد لو كيازم حتى هي فيها التضاد وحتى هي فيها جمل وعبارات كيتضادوا، لكن طريقة التضاد ديالهم على لا فورم A B B A. يعني أول حاجة كنلقاو الكلمة كنزيدو شوية كنلقاو الضد ديالها، كنعاودو نزيدو كنلقاو الضد، من بعد كنلقاو الكلمة. فغنعطيكم مثال وغتفهموا المقصود ديالي. نكملوا بعدا الشرح. L'effet du chiasme s'appuie sur le rythme et la répétition. Voilà. Donc le chiasme فيه واحد الحاجة اللي يمكن لينا نميزوه هي la répétition أولا التكرار. ونشوفوا مثال. Il faut manger pour vivre et non pas vivre pour manger. يجب أن نأكل لنعيش ولا نعيش لنأكل. فلاحظوا معايا كلمة manger جات موراها vivre، عاوتاني عندنا vivre موراها manger. فيجب أن نأكل لنعيش ولا نعيش لنأكل. هنا عندنا جوج ديال العبارات متضادين. العبارة الأولى هي يجب أن نأكل لنعيش، شناهي الضد ديالها؟ نعيش لنأكل. فكما كتلاحظوا حنا درنا هاد لا فورم ديال ا بي بي ا، بدينا بمونجي اللي هي ا وتبعناها فيفغ اللي هي بي، عاودنا درنا فيفغ اللي هي بي وتبعناها مونجي اللي هي ا. فعلى هاد الطريقه كنكونوا درنا لو كيازم اولا هكا كتكون لا فيغور دو ستيل اللي سميتها لو كيازم. ونشوفوا اخر فيغور دو ستيل في هاد الحصه اللي هي البارادوكس. Il énonce une opinion contraire à l'aide commune afin de surprendre, de choquer, d'inviter à la réflexion. هاد الفيغور دو ستيل كتانونسي واحد الفكره اولا كنبداو كنطلقوا بواحد الفكره، لكن في الاخير كنعطيو العكس ديال الفكره الاولى. فهمتوما غتشوفوا اكزامبل وغتفهموني شنو بغيت نقصد. خاصكم تعقلوا غير على ان هاد البارادوكس خاصنا ندفعوا القارئ باش يفكر، كنعطيوه الفكره الاولى اولا الجمله الاولى باش كيفكر هو في تتمه، لكن التتمه كتفاجئوا كتكون العكس ديال الهضره ديالنا، فهو كيكون متوقع منا واحد الكماله في شكل، لكن في الاخير كيلقى العكس ديال داك الشيء اللي حنا بدينا به. فهانتوما غتشوفوا المثال وغتفهموا مزيان القصد ديالي. والمثال كيقول Paris est tout petit, c'est là sa vraie grandeur. فأول حاجة غادي نبداو غنقول لكم باريس صغيرة جدا، فانتوما غيمشي الانطباع ديالكم على انني غنهضر على الاسباب اللي خلاوني نقول باريس صغيرة. فمن بعد غنقول لكم هذه هي عظمتها الحقيقية. فباريس صغيرة جدا، لكن هذه هي العظمة الحقيقية ديالها. هنا عندنا جوج ديال الأضداد، عندنا تو بوتي وعندنا غراندور، فهادو متعاكسين وأضداد يعني بيناتهم. لكن فمن غنبدا لكم انا وغنقول باللي باري تو بوتي غندفعكم انكم تفكروا في الهضره ديالي اولا رده الفعل ديالكم غتكون مغايره. فعندما غنكمل الكلام ديالي والجمله ديالي غنقول لكم سي لا سا فري غراندور، فغتغير الفكره ديالكم على الجمله اللي انا قصدت نقول. وكما العاده
فغناخذ واحد ليكزارسيس اولا واحد التمرين باش نتيستيو وباش نشوفوا راسنا واش فهمنا الدرس. ونشوفوا اول جمله: une nuit claire enveloppait la campagne. ليلة مضيئة تغطي القرية. une nuit claire كما كتشوفوا عندنا جوج ديال الكلمات نوي و كلير. فنوي كيكون مظلم والكلمه ديال كلير هي مضيء. وكنلاحظوا ايضا ان هاد جوج ديال الكلمات متقاربين ما بيناتهمش شي فاصل. فشنا هي الفيغور دو ستيل اللي قلنا كيكونوا جوج ديال الكلمات متقاربين و متعاكسين في نفس الوقت. ففكروا، غنخلي لكم شويه ديال الوقت وجاوبوا حتى نتوما. Voilà, très bien. فالفيغور دو ستيل هي l'oxymore. ناخذ مثال آخر: on est en deuil, on est en fête. نحن في حداد، نحن في حفل. on est en deuil, on est en fête. كما كتشوفوا عندنا كلمة حداد وكلمة حفل، كلمتين متعاكسين. فكنلقاو الكلمة الأولى كنزيدو شويه كنلقاو كلمه ثانيه. فهذه فيغور دو ستيل سهله. ففكروا شويه وحاولوا تعطيوني الجواب قبل ما تشوفوه. Voilà, très bien, هي l'antithèse. 6 sur 20 en français, joli travail. 6 على 20 بالفرنسية، عمل جيد. فهنا كنتوجهوا بالكلام لواحد التلميذ اللي جاب النقطة 6 على 20 في الفرنسية، وكنقولوا ليه أحسنت، عمل جيد. ففي نظركم واش القصد ديالنا فعلا أنه أحسن العمل؟ واش بغينا نقولوا ليه نيت بلي العمل ديالو جيد، أو لا بغينا نقصدوا حاجة أخرى؟ فبطبيعة الحال ديك النقطة راه ماشي نقطة مشرفة وما ماشي نقطة كتفرح. فالقصد ديالنا هو العكس ديال الكلام اللي قلنا. يعني شناهي هاد الفيغور دو ستيل؟ حاولوا تفكروا وغنخلي لكم الوقت باش تجاوبوا راسكم ومن بعد نشوفوا الجواب الصحيح. تري بيان، هو لونتي فراز اولا العكس ديال الكلام اللي بغينا نقوله. ونشوفوا المثال الأخير: les premiers seront les derniers. يصبح الأولون هم الأخيرون. فكما كتشوفوا من كنبدا نهضر وكنقول les premiers فكيجيكم واحد الانطباع اولا تكون واحد ردة الفعل وكتسناو كماله ديال الجمله غتكون في شكل. لكن باش كنختم الجمله ديالي كنقول seront les derniers اولا هم الآخرون. فهنا كيتغير الانطباع ديالكم. يعني مين كنقول يصبح الأولون كيجيكم انطباع، مين كنقول هم الأخيرون فكتكون وكتحسوا بواحد خيبة الأمل. فوالا، فهاد الفيغور دو ستيل كنسميوها البارادوكس. كنشكركم على الانتباه ديالكم. وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا واستطعتوا انكم تفهموا الدرس ديال لي فيغور دو ستيل وخصوصا ديال لوبوزيسيون. ما تنساوش ديروا اشتراك وتخليوا لي اعجاب. نتلاقاو في الفيديو المجاي ان شاء الله.